أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي. تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا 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 وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا، فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لسيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام، وسخرت النار لإبراهيم لسيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. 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 حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، حميم كفايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر أحد علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، حميم كفايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حميم عين سين قاف. حميم عين سين قاف. حميم عين سين قاف. حميم عين سين قاف. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث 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 أشقاها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله إنما أموالكم وأولادكم فتنة إنما أموالكم وأولادكم فتنة إنما أموالكم وأولادكم فتنة بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ناس ملك الناس ناس إله الناس ناس من شر الوسواس الخناس ناس الذي يوسوس في صدور الناس ناس من الجنة والناس